My name is Karen Corey. I'm the Senior Vice President of Fragrance Development for the Estée Lauder Companies, and I'm very happy to be here in Dubai to introduce our newest fragrance creation, Modern Muse Le Rouge. We will select muses from the Arab region who will share with us their ideas and their feelings on what it is to be a modern muse and what inspires them. اختياري لكون ملهمة لإستي لودر وسيدتي للمرأة العربية أو بالعالم شيء كتير عظيم وبيشرفني. احنا ان شاء الله ان نقدر احنا السيدات الأربع انه نلهم هالسيدات الأخريات، نعطيهم أمل ونعطيهم طاقة، نعطيهم أكبر شيء حلو يقدروا يستفيدوا منه بحياتهم. الشخص الملهم هو شخص ناجح بالحياة، مبدع. الشخصيات اللي مو معروفة، البسيطة، اللي عاشوا حياتهم، عاشوا أحلامهم، يلهموني. إلهام نادين قانصو هو إذا بدك الهوية تبعيتنا، هويتنا العربية. أنا بقدر أقول عن نفسي إني ألهمت نفسي. إحنا اختارونا الأربعة، okay؟ صح. أربع سيدات بالوطن العربي. إيش برأيكم ليش اختارونا؟ حققنا أشياء بحياتنا، حققنا أشياء أحلامنا وصلناها باختيارنا ونجحنا الحمد لله، وكسرنا كثير قيود كمان. لازم. احنا السيدات رائعات، تعرفنا على بعض، كل وحدة حققت شيء بحياتها كثير كثير مهم، بيستاهلوا يكونوا muses بالمجتمع. الثلاثة اللي تعرفت عليهم اللي هي نادين، رحا، هلا، كل وحدة طريقة إلهامها بتختلف عن الأخرى. من أول كنت أبغى أسوي collaboration مع Estée Lauder and سيدتي، so أخيرا وصلنا على هذا اليوم. كثير محمسة، ال project كثير حلو وكثير حابة أكون مشاركة فيه. We would also love to hear from each and every one of you about what you feel it is to be an inspiration and a modern muse. We would love to know of the women in your life who have inspired you, who have impacted your life, and how you impact and inspire others. So please feel free. We would love to hear from you on Sayidatay.net so that you share your stories with us and we can incorporate them and embrace you in this modern muse message.